ما ادري شمالنا، بس بالبداية عزاز، بالبداية عزاز، مثل لعبة طفل تنحضن من تنجاه، وبعد فترة تشوف اللعبة مرمية. وقنع روحي وانا مقابل النقال، يتصلون ويشوفوني شبيه، ويوميا على هذا الحال يوميا، لا جاني اتصال ولا شفت مرسال، وحتى من الحلم هم قطعة وجيه. تعبني التناقض ما ادري شبيه، احلف ننتهي، اشوف الصور اشتاق، احس روحي بشر ما عنده شخصية، احس روحي بشر ما عنده شخصية، وحقك استحق، ولا هم شو مسوين؟